بزاف ديال الانواع اللي عنده واحد المشكل، كيكون كيهضر مع شي شخص وهذا الشخص كيتبدل عليه مع الوقت، ما كيبقاش كيهضر معاه نهائيا. كاين واحد النوع اللي البنت كتولي كتجاهله، او لا البنت كيولي كيتجاهل واحد الولد، ما كيعرفش كيفاش يتعامل مع هاد العلاقات هادي. اول حاجة العلاقات الطويلة، هذه هي اللي غنهضروا عليها. اما يلاه بادي انت اخويا، هذا الموضوع ما نهضروش عليه حيت انت شخص مجهول تماما. مشيتي دخلتي لواحد ال projet او لواحد الشركة لاول مرة وضربتي معاهم واحد الشهر، شهرين، عام، اذا هنا ولات عندك الثقه. ولكن الا ضربتي معاهم واحد الوقت وشفرتي شي حاجة ومرة اخرى دخلتي، واش غيعطوك الثقه؟ لا. راه ما يجريو عليك. راه يجريو عليك اصاحبي. راه اول مرة في التعارف، اذا كنهضروا كندوزو واحد الوقيته زوينه، سيمانه، جوج، شهر، يعني حتى ديك البنت كتشوف عليك واحد الرؤية زوينه، يعني زوينه. ماشي داك النوع اللي مثلا انت يلاه هضرتي حبيبه كبيضه. علاش هادشي؟ انا بزاف ديال البنات كنهضر معاهم appel vidéo، appel vocal، هادي هي كتسكريني ليا، قالت لي واحد عطي شو النمرة، جا دابا هي كتصور ليا، بارك عليها coucou فينا الزين، عجبتيني، بغيت نتصاحب معاك. هداك تصاحبو 17 ترى 22 23. واحد الدريه كنت كنهضر معاها قالت لي واحد هو beau gosse. شنو beau gosse؟ beau gosse ديزا هي وصاحبتها. قالت لي صراحة وقف بالطوموبيل وجا عندنا، مشى عند ديك البنت قال لها السلام اختي عجبتيني بغيت نتصاحب معاك. هو عنده داك الشيء بحال الماء، بحال الماكلة عجبت. قالت لك انا كيبان لي شخصية الوقت الجسد ديالو زوينه، ولكن ملي هضر معاه بواحد الطريقة قالت لك الصراحة ما حملتوش. قال لك ديك صاحبتي matérialiste، قال لك هذيك صاحبتي يعني matérialiste، يعني باش تفهم بزاف اخويا ديال المواضيع هذيك البنت ولات كتبروفيتي فيه. ولكن اهم حاجة اخويا باش تفهم مجال ديال التعارف ديما اخويا عرف راسك مع من كتهضر. انت كدير اخطاء، ولكن هاد الاخطاء اللي كنهضروا عليهم اخويا عمرهم يتكرروا. اي شخص كان معاك وما بقاش كيهضر معاك نهائيا، يعني مشى قطع الاتصال عليك، حاول ما تبقاش كتبحث عليه وحاول ما تبقاش كتقلب عليه نهائيا. هي دابا ملي كنهضروا على الخبرة ولا كنهضر معاك على التجربة، اذا كاين واحد الحفرة بحال هذه اللي غنحط لك في هاد الطوف، اذا كاينه في الطريق، يعني شكون اللي كيهرب عليها؟ شكون اللي كيهرب عليها؟ كيهربوا عليها الحريفيه، يعني غير الحريفيه المريقلين اللي هما دوك الدراري اللي النار في la gare عارفين شنو كيديروا. عارف هاد البنت يا اما غتضحك عليه يا اما غتبروفيتي فيه وانت جاي ما فاهم ما والو، راه غطيح في هذيك الحفرة اخويا. يعني ديما عرف راسك مع من كتهضر، ديما البنادم اللي مريقل كيكتشفك، عارف راسك عيستافد منك شي حاجة راه كيكمل معاك، ما عيستافد منك شي حاجة راه ما يكملش معاك نهائيا. ولكن المجال ديال التعارف راه علاش كنقول لك انا هاد المواضيع، الا جيت نهضر معاك بهذاك التاثير وهذاك الالهام وداك الشيء ما بقاش خدام في هاد الوقت. الشخصية، الكاريزما، الهيبة، وهضر وتعارف. ولكن اهم حاجة هو ال design ديالك. بحال شي موقع صايبتي بنادم كيدخل للموقع كيلقى داك الشيء صراحة داك الشيء ال catégorie يكون الريحة محطوطة في بلاصتها، القميجات محطوطين في بلايصهم، يعني داك الشيء على حقه طريقه، ماشي بحال الجوطيه مديرين لك الحوايج مع السليبات مع السوتيامات، هذاك الشيء مخربق. يعني فهمتي ال plan، يعني بنادم ما صاحبي ديما يمشي لك لشي حاجة صح اللي هو كيكون مرتاح فيها. ديما نقي من راسك، نقي من الشخصية ديالك، ولكن مع الوقت كيبان لك النتائج. شحال من بنت بعض المرات مشيتي هضرتي معاها ورفضاتك بزاف، يعني بزاف، ولكن مرة اخرى ملي كتبغي تمشي تهضر كتخاف. لا ما كتبقاش تخاف هادشي. يعني انت المرة الاولى يعني ملي كنتي كتمشي تهضر، يعني كنتي كتلقى واحد المشكل مثلا ديالك نمشي نهضر مع بنت كنخاف مرة اخرى تقمعني. ولكن مع التكرار كتولف صافي، يعني التكرار كتولف، ما كيبقاش عندك مشكل. يعني بزاف ديال الانواع كيقول لك راه دابا كنشوف انا شي نوع في عمره 35 6 وتا يمشي يصلي ولا يمشي يتزوج. زوجيه لينا التي الشريفيه، زوجوا لينا التا، انت ناعس بخير وعلى خير، شاد التليفون. بنادم سبحان بنادم الله يحسن العوار، راه كاين سبحان الله اللي مكافي مع راسو الخدمة وتماره. وشحال من واحد عرفتو دات لي 6000 درهم، 4000 درهم، مليون، قال لك اخويا الدريه زوينة و22 سنة وصراحة عجباتني وطولت معاه، وقال لك في الاخر ضحكت عليا. اذا حنا كنعطيوك واحد الحيل واحد المعلومات واحد الاساليب باش تعرف راسك انت مع من. الانسان اللي كيبغيك راه موش عليك انت كما انت مقرد ما عندكش شوف. ولكن ديك البنت الطماعه لو هي كانت بخير وعلى خير راه دارهم غيكونوا موفرين لها كلشي، ما تحتاج انت تعطيها الصاد. وكاين واحد النوع اللي كما كنقولوا اللي جات مرحبا، ها انت مثلا انت خدام وبخير، ولكن ملي كتلقى شي دريه كتولي انت راه عندك فلوسك انت كتولي تبروفيتي فيها، يعني الفلوس كيوليو كيعزوا عليك. كذلك البنت ملي كتلقاك لوبيا وهذه كتاكل منك وكتعيش معاك وكتعيش صاحبتها وداك الساط الزلال ديالها. اللهم اكتشف انت بنادم اخويا قبل ما يجي يدير معاك هذا ال plan هذا. ديما حاول تركز، ديما حاول تستافد، وعمرك تستاهن بهذه المواضيع اللي كنحطوا لكم ف la chaîne اخويا العزيز. صراحة شي مواضيع راه كنوصل لكم من القلب. وشحال من بنت انا كنهضر معاها شهر شهرين شوية كتقول لي يا حبيبي عرفتي شنو هو، والله الا وقع لي واحد المشكل خسر لي التليفون، عرفتي ما كرهتش شي 500 درهم، والله الا راسك قاصح. كنا قلت لها تقريبا قبل بساعة كانت عندي 1000 درهم، كنا نحت لك 500 درهم. شوف دارك انا عقل عليها، اش من نيتك طلع الحيل، فهمتيني؟ نقول لها راه مازال الشهر طويل ان شاء الله وهادي، وانت لا تخلصت وراه ما ننساكش، فهمتيني؟ مازال البارح باللي راه كانت عندي واحد اللعيبة ديال الفلوس، ولكن انت راكي عارفه تتي منحوسه. سبحان الله. البنت هنا شنو غتفهم؟ فهماتك وكتفهمك، راه تبقى تهضر معاك، لقات ما سوقرتك منك والو. هنا كيبدا التجاهل خويا، بدات كتجاهلني البنت حيت ما لقات ما تاكل معاك اصاحبي. شي البنت ملي كتاكل معاك والله اخويا كتبقى معاك. انا شحال من دري كنعرفو مثلا حنا في كازابلانكا في التوين في المعارف، كتقول لي مثلا باغا نخرجوا، كنقول لها غنخرجوا، كتقول لي لا راه كاين واحد ال restaurant في التوين، تعرفتي شحال؟ 300 درهم اصاحبي، 300 درهم. هو مقاود عليها صاحبي غير اللبس ومهلي في راسو، ولكن ملي كيقترح عليها صافي البنت كتعرف ما منوش كتسوسو. كاين البنت كتبان لك بحال هذا الشكل ال design، يعني انت لا خرجتي كيعجبك، ولكن بنادم تتعاشرو هنا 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 في عقليته شنو كاين فيها، فهمتي ال plan؟ تتعاشر بنادم اصاحبي. علاش كنقول لك بنادم نكتشف، ماشي راه كتلقاش شي دريات صراحة haut de gamme صراحة تموت معاك، ولكن خصك على الاقل تزيد تطور من الشخصية ديالك وتركز على الخدمة ديالك، هي اهم شيء. الاولوية هي الخدمة، هي الدراسة ديالك. ال programme ديال التعارف هي ملي كتعرف على شي بنت وكطيح في شي موقف، هذا هو اللي كنشرحوه. حنا ماشي كنقول لك سير كل نهار قلب على الدريات هادي هادي هادي، حنا مثلا غير كنسجلوا مواضيع. حنا مثلا هاد المواضيع اللي سجلناهم كاملين غير في نهار واحد، في نهار واحد. هذاك صاحبي كنسجل نهار نهار لا نهار نهار، كنقدر نسجل 30 فيديو 40 فيديو في النهار كاع، صافي كنخلي حتى كدوز واحد الشهرين عاوتاني عاد كنسجل. كيسحاب لي يوميا انا كنسجل اخويا العزيز. هادشي اللي بغيت نوصل لك اخويا في هذا الفيديو. اذا اول نقطة اللي كنعاود نكررها لك اخويا العزيز، عمرك تكون نيه وعمرك داك الانسان اللي تكون حشومي. كنتي انسان حشمان وكنتي انسان ما واثقش من نفسك، ديما الفرص اخويا عيدوزوا عليك من هنا. كتقول لك البنت اجي كوني، ولكن انت والو. البنت كتهضر معايا كتقول لي صراحة واحد الولد كيعجبني وكنعنقو وهو دايرها، قلت لها عندك الزرق كنت حداك ونعنقت تما كاين. شفتي ال plan؟ يعني باش كتعرف واحد الانواع ديال البنات. وبزاف الدري كان معايا كيخرج مع البنت تقريبا شي شهرين والو والو، كيجلسوا بحال كيبقاو دايرين بحال هكا وكيهضروا. قالت لي وصلت واحد الوقت قالت لي انت هامني، فهمتيني؟ قال لي ما فهمتش، قال لي زعما ما كتشدني، ما كتلعب لي بشعري، ما كتحط ايدك، ما كتقرب مني، ما حتى شي حاجة. قال لك الدري تصدم، قال كاع ما كنت كنتوقع تقول لي هاد الهضرة. اي بنت عزيزه الاهتمام، والبنت الا ما اهتميتيش بها وما وصلتيش ليها داك الشيء، ماشي نقول لها تخطا، غير بحال هذا الفيديو هذا كتمشى انت وياها، جالس انت وياها، يعني شي حاجة زوينة كتداعبوا بعضياتكم، وماشي انت جالس اصاحبي بحال العشور، بحال القالب ديال السكر، ما كدير حتى شي حاجة. افهم اصاحبي علاش كنقول لك ابداع، ابداع من عندك. عطيناك لوحة، رسم لينا جمل ولا ناقة وحط لينا بدع، حط لينا الناس، حط لينا بنادم كيتمشى، ماشي تعطيناك شي حاجة صافي تركز عليها غير هي. ماشي انا بنت مشيت عندك قلت لها السلام صافي كي دايرة بخير واحد الدقيقة، خويا راه قالت لي هادشي مشيت طبقته لا راه انت ما في يدكش، راه ماشي انا، راه انا كنمشي عند بنت كنوصل عندها نقول لها السلام واحد الدقيقة كتمشي وكتخليني، واش عندك شي مشكل؟ غير سمح لي ما ديرش من قلة الصواب اختي العزيزة، غير بغيت نتعرف عليك، عجبك الحال OK، ما عجبكش الحال عادي. كتقول لا ماشي قضية هكاك اخويا، غير ما كنعرفكش وداك الشيء ما بغيتش نهضر معاك. اصلا اختي راه تزيدي ما كنعرفوا حتى شي واحد، وهذه فرصة نتعرفوا على بعضياتنا. صراحة غير بنتي هي بنت في شكل من بعيد، وقلت علاش ما نجيش نهضر معاك نتعرف عليك، راكي عارفه انت بنادم الزوين بنادم الخايب. يعني شوف البنت كندخل لها السلام صافي واحد الدقيقة وانت غادي حافظ وراجع اصاحبي، واش كتمرقن؟ بغيتي coaching، بغيتي تدريب، مرحبا والف مرحبا، هي النمرة. بغيتي نتلاقى انا وياك، بغيتي نهضر معاك appel vidéo appel vocal، ما كاينش مشكل اخويا، تتستافد، كنكون في جنبك، يعني كنعطيك تحفيز دائما. اي واحد خاصو شي حاجة، انستغرام، فيسبوك، واتساب، مرحبا. الى هنا انتهى الفيديو، القاكم في فيديو اخر.